ما مصدق. لا هو ما يحتاج، ما مصدق، انا دا انتظر دا باوع عليك، اكو فسحة والمجال هم انطوا طريق عود ما يسد المسار الايمن. وهسه نزلت بضاعة هنا وطلعت. okay، مخالفة لو مو مخالفة بيننا. بعدين هو الشارع مسدود، وين اطلع؟ اصعد فوق السيارات واطلع. لا، انت سايق مركبة صح؟ المفروض تحسب حساباتك. مو لازم اسد الطريق على العالم اللي وراي اذا احسب. هسه احنا سادين الطريق، اطبق لهناك. أنا غايتي نشر الوعي والثقافة المرورية، لا راح نغرمك، لكن الاعتراف بالخطأ فضيلة. مرة ثانية إن شاء الله. هسه ليش تضحك؟ والله تتقبلون المخالفة بروح رياضية، لا احنا ما راح نغرمك، غايتنا نشر الوعي والثقافة المرورية، أنت على باب الله وطالع تسعى على رزقك، واحنا أكيد نتمنى لك كل الصحة والسلامة.